إذا باختصار الأحماض الأمينية ناتج هضم البروتين، بتغذي الفراخ، بتنشط الكبد، بتبني كتلة عضلية كويسة، لكن ما ينفعش استخدمها طول الدورة. بتدخل في تركيبة المنشطات الكبد كل أسبوع ساعتين كده ولا بتاع، والفيتامينات والحاجات اللي بتنشط عملية أو بتغذي الفراخ. أما الأحماض العضوية اللي زي الخل كده، دي بتحمض المية عشان تقلل البكتيريا، بتنشط عملية الهضم، بتساعد على ان هي تهضم العلف كويس، وممكن نحطها طول الدورة عدا ايام التحصينات وسقوات المضادات الحيوية.